السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهات ميركير. معاكم محمد شعلان، والنهارده هنعمل ميك اب فاونديشن او كريم الاساس. طبعا اغلب الستات عارفاه وبتستخدمه. هو كريم الاساس اصلا منتج تجميلي، ولكن مش بس منتج تجميلي اتعامل معاه على انه حاجه رفاهيه، لا، هو مهم لانه بيغطي عيوب البشره وبيوحد اللون. بس شرط اساسي ان هو يكون معمول بمواد طبيعيه او مواد ما تاذيش البشره، لأن هو دوره بيحافظ على البشرة من عوامل خارجية زي الأتربة والتلوث وأشعة الشمس. بس المشكلة في أغلب المنتجات التجارية الموجودة في السوق إن أغلب كريمات الأساس بتستخدم مواد زي مشتقات السيليكون علشان تعمل طبقة عازلة ضد المية، وبتستخدم كيميكالز علشان خاطر تعمل فيلم فورمينج زي الأكريليتد كوبوليمرز، أو مشتقات السيليكون زي داميثيكون سايكلوميثيكون والكلام ده كله. والمشكلة في السيليكون أو مشتقات السيليكون إن هي يعني بتتطاير بسرعة جدًا، هي very volatile لإن هي بتبقى خفيفة، يعني الوزن بتاعها خفيف فما بتقعدش فترة طويلة. الحاجة التانية إن في أبحاث بتقول إن هي بتسبب تهيج في البشرة، وكمان أحيانًا ممكن تسد المسام. عشان كده دايمًا استخدام المنتجات الطبيعية أو المواد الطبيعية هو الحل، علشان خاطر بيحافظ على البشرة وما بيسببش أي تهيج. إحنا هنستخدم مواد بتعمل film forming برضه، وبتعمل ترطيب للبشرة، وبتعمل حاجات كتير جدًا. بس أهم حاجة دايمًا نبقى مركزين إن الخطوات اللي إحنا هنعملها خطوات مهمة تمشي بالsequence اللي إحنا هنعمله، وفي نفس الوقت إحنا بنعمل الكلام ده الطبيعي علشان خاطر نحمي الناس من الchemicals، أو من إن هي يعني ما تتعرضش للمنتجات اللي ممكن تأثّر على بشرتها. بالنسبة للمواد الخام هتلاقوها حضراتكم في آخر الفيديو كاتبها باللغة الإنجليزية لأن ما فيش حاجة هنا تترجم، وهنبدأ نشوف خطوة بخطوة هنتابع إزاي هنعمل كريم فاونديشن. أول حاجة عندي الكانديليلا واكس، والكانديليلا واكس هي اللي هتديني القوام الفيرم المتماسك بتاع المنتج بتاعي، بحيث إن أنا زي ما قلت أنا عايزه يبقى سيمي سوليد، مش كريمي قوي ومش سوليد قوي، وهنزل عليه بالالموند اويل علشان يديني الرطوبة والنعومة بتاعة البشرة. الالموند اويل طبعا هو ايمولينت، وباخد الكلام ده وبحطه على الهوت بليت، وطبعا الهوت بليت لازم تبقى درجة الحرارة على اقل درجة خالص، وابدا ادوب الكلام ده كله لحد ما يدوب تماما. مهم جدا ان انا امشي بالسيكونس ده، ما غيرش فيه، لان السيكونس ده هو اللي هيديني القوام السليم للمنتج بتاعي في النهاية. زي ما حضراتكم شايفين بدوب بقية الشموع عندي لحد ما تدوب تماما، علشان أبدأ بعد كده أمشي ببقية الخطوات اللي هتشوفها مع حضراتكم. بعد ما داب عندي خلاص هابدأ أجيب الmakeup powder بتاعي. الmakeup powder ده طبعًا blend ده موجود في الebook، ولكن هابقى أعمل لكم فيديو أقول لكم إزاي بيتعمل إن شاء الله في series كده، وبانزل واحدة واحدة بحيث إن أنا أدوب الmakeup blend بتاعي ده طبعًا مجموعة كبيرة جدًا من الألوان والoxides والiron oxides والمايكا وحاجات كتير، فزي ما حضراتكم شايفين هابقى أعمل فيديو عنه إن شاء الله. بادوّب الحاجات دي تمامًا جدًا، بحيث إن ما يبقاش عندي تكتلات في المحلول. أهم حاجة إن المحلول بتاعي يبقى كلّه دايب، وزي ما أنتم شايفين أنا سايبه على الhot plate. أنا قفلت هنا الhot plate خلاص، هو سايبه بقى على درجة الحرارة بتاعة الhot plate العادية، بحيث إن هو ما يسخنش، ما يبقاش يتحرق يعني. فزي ما أنتم شايفين بادوّبه كويس جدًا لحد ما يدوب. أنا عايزه يبقى سائل عشان لمّا آجي أنزّله يبقى محلول بتاعي ممتاز. كل ما بازوّد الألوان أو الmakeup powder بتاعي بيبدأ يتقل معايا الsolution، فمهم جدًا إن أنا أدوّبه علشان خاطر لو شِلته من على الhot plate هيكلكع معايا ويعمل لي تكتلات، وهيبقى صعب جدًا عملية الذوبان بتاعته. فلازم أخلّيه على الhot plate وأبدأ أدوّب بحيث إن هو كل الpowder بتاعي بتاع الmakeup powder يدوب تمامًا في المحلول بتاعي. مهم إن أنا أمشي بنفس الخطوات زي ما أنا باقول لحضراتكم، مهم جدًا. زي ما أنتم شايفين بيبدأ يتقل أهو، بيبدأ يتقل. البخار اللي طالع ده طبعًا بخار مش محروق يعني، لأ ده البخار نتيجة الpowder لمّا بينزل، لإن الpowder ده very fine powder، ولو هتشتغلوا بيه ممكن تبقوا تلبسوا ماسك لإن هو very fine powder.
بانزل بعد كده هنا بالكاستر اويل، والكاستر اويل مهم جدا ان هو بيوزع الالوان خلال المنتج بتاعي، كمان بيدي رطوبه للبشره. ممكن الناس تقول لي ده كاستر اويل هيبقى تقيل على البشره، لا خالص، احنا لسه هنزود حاجات هتمنع ان هو يبقى تقيل على البشره، ولكن هو مهم جدا عشان يوزع الالوان بالتساوي في المحلول. وهكمل تقليب زي ما حضراتكم شايفين كده، بحيث ان هو يبقى المحلول يبقى عندي مازال كل الباودر دايب فيه تماما. بعد كده هنزل بالبي اي جي 6، والبي اي جي 6 برضو مهم لان هو اولا بيوزع المحلول بتاعي، الالوان في المحلول بتاعي، وبيساعد ان الزيوت بتاعتي سواء الالموند اويل او كاستر اويل او زيت الخروع ان هم يدوبوا ويمتزجوا مع بعض، وفي نفس الوقت ما يبقوش جريسي. يعني هو بيدي طبقتين ان هو ما تبقاش جريسي وفي نفس الوقت يدوب الالوان في المحلول. بعد كده بنزل بالفيلم فورمر هنا، ده البي في بي 30 علشان يديني يعمل طبقة فيلم عازلة، يعني بحيث ان هو احنا هنعمل هنا ده مفهوش مية وفي نفس الوقت ووتر ريزيستنت، هو مقاوم للمية ومن غير مية زي ما حضراتكم شايفين، فده مهم جدا. واول ما بضيف البي في بي 30 بيبدأ المحلول بتاعي بيتقل بطريقة غير طبيعية، فمهم جدا ان انا اقلب. خدوا بالكم ان هو بيتقل بسرعة جدا، فلازم عملية التقليب تبقى سريعة جدا. بعد كده هنا عندي بضيف الفيتامين اي، طبعا بعد ما المحلول بدأ يهدى شوية واضيف الفيتامين اي، عشان الفيتامين اي طبعا مضاد للاكسده وفي نفس الوقت مفيد جدا للبشره. بنزل عليه دلوقتي بالاسنشال اويل، انا استخدمت هنا الروز فانيلا، بنزل بدروبس بالظبط، يعني 2 دروبس علشان برضو تدي ريحه، يعني تديله ريحه في المحلول. لو عايزين من غير ريحه اتس اوكي، ولكن انا بفضل ان انا اديله ريحه. وهنا استخدمت الاسباتيولا بقى علشان خاطر هو بدأ يجمد قوي. لو في المرحله دي جمد معاكوا قوي ممكن تحطوه شويه على الهوت بليت علشان يسيح شويه، مش تحطوه يسيح خالص علشان فيه دلوقتي احنا بقى فيه فيتامينز ما يبصش، لا، يسيح حبه بحيث ان احنا نقدر نستخرجه يعني، او نقدر ان احنا نعبيه. جبت الكونتينر بتاعي وهبدأ اعبيه زي ما حضراتكم شايفين. هو دلوقتي يعني بدأ خلاص هيبدأ يجمد، فانا لازم الحق بسرعه ان انا ابدأ ان انا اعبيه، وهبدأ اعبيه في الكونتينر بتاعي، وبعد كده هوزعه يعني بطريقه منتظمه شويه يبقى شكله احلى، يعني علشان اوريكم شكله بعد كده بعد ما نقدر نستخدمه. الحجم ده ممكن يقعد معاكم على فكره لمده من 2 ل3 سنين، يعني الحجم ده حجم كبير، دي 10 جرام. 10 جرام دول كميه كبيره جدا، ممكن يقعدوا حوالي 2 أو 3 سنين، يعني للناس اللي بتستخدم الفاونديشن عارفه ان الكميات بتبقى قليله جدا، وهو فعلا هيقعد معاكم فتره كبيره. انا دلوقتي زي ما حضراتكم شايفين عملته هنا اهو، وجبت بعد كده هنا هوريكم اللون بتاعه عامل ازاي. ده منديل ابيض، وده الجزء اللي احنا حضرناه النهارده. بصوا اللون بتاعه لون بيج فاتح، اغلب الانواع اللي موجوده بتبقى اللون ده لون بيج، وبيتناسب مع الوان كتير جدا من الوان البشره. كان في واحد تاني انا عامله من يومين، ده لونه برونزي شويه او دارك برونزي شويه، ده برضو في ناس بتفضله، الناس اللي بتحب تبقى عندها يعني واخده زي كانها واخده لون تان، فرق كبير ما بين الاتنين. وهوريكم برضو اللون البرونزي ده هيبقى عامل ازاي. زي ما حضراتكم شايفين كده لون مختلف تماما، يعني هو كل بلند اللون، عملية الخلط بتاعت الألوان دي مختلفة تماما عن بعض. ولكن هبقى أعمل فيديو على اللون اللي احنا عملناه النهاردة في الفيديو. ده لون زي ما حضراتكم شايفين برونزي، أما التاني لون بيج فاتح، اللون السكيني. دول مختلفين تماما، والاتنين بيقعدوا لفترة طويلة، والاتنين ووتر ريزيستنت، والاتنين ووتر فري، مفهومش أي مية، وبالتالي عشان كده ما ضفتش مادة حافظة. ده بالنسبة لفيديو النهاردة. هتلاقوا إن شاء الله الخامات موجودة في آخر الفيديو. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب في القناة، تقولوا لنا رأيكم في التعليقات، ولو حابين تشوفوا منتج معين يا ريت تقولوا لنا. انا خلال الفترة اللي فاتت كانت الناس بتتفرج بس غالبا بتنسى تعمل سبسكرايب، بس ان شاء الله الفترة الجاية انا اتمنى ان الناس تعمل سبسكرايب. ده كان فيديو النهاردة، اشوفكم في فيديو جديد، السلام عليكم.